مبل 51 عامت بعل 11 لكاتت بدرجة زوادو تجراي أب كتم اللاماطام بسلامة وسلفن استفعالي مدلوات تخبيرهم. كتم اللاماطان العل 3 عامت أب تحت كوماند بوست محاضر زنبرت انتخون حزي أب تحت جزيام محدار بمهلاوم بزي قدب على توسرح تم يسالتو كم زلون كابز حالفو أب قداناتات تا كتما وزيوم بيهراو بعال لكات 11 مخبار عدل كم زفتر اللمون يزاربو بفلاي لكاتيت كم دقا أنستيو نمجمر يا قزيه مسألة تحليلا نبرتا ختونن كم مانم كتنبر ببوليتيكا بإيكونومي كتكاساقس نزي بمسألة تقاليسا زمصوت سلازخونت كم دقا أنستيو دما فري بوت አለው እዩ كم مانم تግራዋይ ድማ ናያላ ማጣ ደቃ أنستيو ድማ كم مانم ህዝቢ ኮንጓላ አንስተይቲ كم ትግራይ ተቃለስቲ ምዃነን ዘረጋግጻልየን بمخنيات ወረርቲ ግን ተዓንቂፉ ዝነበረ كم بحدش كم ተወለደ ይቆጽር ወዝናይነ ማዓልት ማለት እዩ ንስ ወለዶ ተማሃሩ ካቲ ናጭቋና ድኽነት ወጹ ኣብ ኣሕምልት ጎደና ሰብ ካድኽነት ትናግፉ እዩ سرعتي حمقنا نرام عدي عوي لو تنهيو زلكاتي إذا عري قلسي فريات ولدي بقلسي بريق العالم يكات 11 مالت ناي هزب تجراي عنق زخانة صحي مالت يا عنق يا ناي خلنا يكات 11 مالت عند حق هزب تجراي برهان لامبادنا مالت يا صحينا يا كبلي دلي عم يا حد الأبناء هاي خبرناي لما أنت قلنا ملء السلام سلين هنا تجراي أو كتمان عندنا ورا كمان بس تصرار بسلوط وصع بتعامل بملء تحقاسم بملء ونن نخبر لنا مالتي يكات 11 كبرتات لكاتت بمعقاب حدنت هزب تجراي كتانا خركم زقبا دمام نبرتي كتمان لماطان كبابيان يقلصوم ني جغنا سراوي تجراي نملا هزب تجراي نملا هزبي دقانسي تجراين كوم وني اوشت عدن اوشت ايثيوبيان اوشت عدن وصان زلو نخلو تجراوي انقاع نمبل 51 بعد لكات 11 بصحكم كبلي دلي شعات شمنت ورحي أبطابيانا بتلي أورنا أبطابيانا طابا كرعد شاو خرتت لا خلني ورخاسب أبز برهان زي دار إيكا ملء فصم برهان يقبر لنا يدي بالآن حلافي بالصحفة هو حازوادو أي تتصفي كدانم لكاتت 11 شحنت شعات 267 عامة مرات حزب تجراي ببطن ملكعو زكايدو زنبرك ألسيم بمر حزباويان حارنة تجراي توديو مرر برتاو قلس بمكياد وتدراو سرعة درق كإلن حق منقصاو ديمقراسيا وسرعة كتكلن زخ عليه يولو حوحت እቶም ሕዝቦም ዝተበገሰ ህዝባዊ ዕላማታት بسلاماوي ፖለቲካዊ ቃልሲ ምዕዋት ከም ዘይከኣል ንነበራዊ ኩነታት ተንቲኑ ንጹር አንፈት ቃልሲ ብምሕንጻጽ ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ መሪሑ ህዝቢ ትግራይ ብመሪሑ ውድኡ ህዝባውያን ሓርነት ትግራይ እናተመርሐ ን17 ዓመታት ድሕሪ ዘካየዶ መሪር በታዊ ቃልሲ ምስ ካልኦት ውፅዓት ህዝብታት ኢትዮጵያ ግንባር ፈጢሩ ነቲ ኣፍሪቃ ተወዳዳሪ ዘይነበሮ ወታደራዊ ስርዓት ደርግ عليو حق منقصاوي ديمقراطياوي سرعات كتكل زغبر حزبي وصيت تقالسيم ناسات 13 عامات عمل هاجر سلط ايكونومياون محوراون لمعات كنص مخالوم ايت تسفاي يغلصوم عمل هاجر سلام سفينو سلط ايكونومياون محوراون لمعات بممصا كله ببدرجو فتحاو تطقامنت زغونلو سرعات كهنص كيليو سواون ديمقراطياون مسلات زراغت هنصت ديمقراطياوي سرعات كجمر بمقبار اتاو ጫፍን ብትታን ጉዕዞ ቁልቁል ዝነበረት ሃገር ተስፋ ዘለዋ ዓዲ ክትከውን ገይሩ ኢትዮጵያውያን ኢሉውን ማሕበረሰብ ዓለም ዝሓለፈ ጥፋት ኩናት ያክል ዝብሉሉ እዋን ሕዚ ይብሉም መትከላው እምነትናን ባህግናን ህዝቢ ትግራይ መሪሕ ውዱ ሕወሓትን ሰላም እዩ ዝኸበርኩም ህዝባት ኢትዮጵያ ብዝሓለፈ ጥፋት ያክል ክትብሉ ዝግባእ እዋን ሕዚ እዩ እቲ ዝግበር ዘሎ ወታደራዊ ምቅራባት مختات قعقلتم كواهم زتهول يكونن إذا هزب تجراي نمبراس كبر زلهم قرابات بخينات دكهم كابز علامة زي ولو دماء وخينات كترحنو يقبع زخبر كام حبر سب عالم إذا داقم زساور زلو خالي زور داقما وخينات زخفة طفات كدمي مفتارو منقستي إثيوبيا سلاماو مراسي كختل أو أنت وصعنتو كتفطرو نصوع أبزوادو كتم اللاماطام بمخنات لكات 11 عم معرف جاغانا حربنياتات كتمام عم مرار حمن قسن حيلتات سطان حقوق في عنبوان بيروم